أنا لما أشهد في تلفاز غرفة نوم وأشهد ممثلة قدام طاقم من المصورين، طاقم من المتفرجين داخل الاستوديو، وتتعرى بهذا الأسلوب، هذه نموذج، هذه مثال، هذه قدوة، هذه بتربي بيوت، هذه بتصنع رجال، هذه ماذا بتعمل؟ هذه بتعلم البنات الجرأة. كل واحد يلعب بالجوال على مزاجه، بنت تلعب بالجوال مع الشباب، شباب يلعبون مع البنات بالجوالات، قلة أدب مخالفة لقضايا الأمانة. المرأة الآن يعبث بها عبث بمقدار الدولار والدينار. يقدر الإنسان بديناره يخرج أي بنت من بيتها وما يخرجها، هي تأتي. سقطت القيم. أولا لابد يكون عند كل واحدة من الفتيات عزة وموقف. العزة مفهوم الشرف. الموقف لاحظوا معي، فتحت القناة لاحظت لي شيء لا يتناسب مع الخلق. ماذا يقول الموقف؟ يقول الموقف: هل هذه المتفرجة عندها عزة؟ اللي عنده عزة يغلق، هذا موقف. اللي ما عندها عزة ولا شرف تقول لك خلنا نشوف. شافت، إذن أثرت عاطفتها، تأثر العقل، انهدم الشرع. لأن العاطفة في المرأة أساس، العقل في الرجل أساس. فإذا اهتزت العاطفة باهتزاز العقل اهتز الدين.